لا كثير. شو شوي ما بدي شيء. ايوه برافو عليك. اشتقت لكم يا زعران، اشتقت لكم انا صدق صدق مو كذب. انا فتحت live لاني مشتاق لكم كثير. مبسوطين ب The Voice Kids؟ انتو رواق؟ عم تحبوا البرنامج؟ تعشيت ايه النهارده؟ تعشيت كباب. تعشيت كباب. يعني عم تحبوا البرنامج. أنا فتحت خبركم شوية خبريات حلوة. يوبرني ربكم ويوبرني قلبكم يا أحلى شي بالكون كله. أول شي في لقاءات تلفزيونية جاي، أنا صار لي فترة بعد عن الإعلام، لأنه كنت بحاجة هيك شوية سلام داخلي، وأقعد مع نفسي شوي وأحضر لكم موسيقى. بس قريبا في شوية لقاءات تلفزيونية ويعني شوية لقاءات حلوة لنحكي معكم. اشتقت لكم كتير. تاني شي الأعمال قربت تجهز. حبيبي يا يحيى، أكيد أكيد ذكرتك، أنت زلمة مبدع وفنان، أكيد أنا متذكرك. الألبوم يفترض إنه إن شاء الله إذا رست الهدنة والوراء الوضع الإقليمي، يعني إن شاء الله نحن بنكفي بمشروع الألبوم تبعنا. ومنظبط الأمور. ليش حاس حالي طالع هلا على ال TV عم حكيكم؟ حاسس اني مشتاق لكم جدا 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 كثيرا. كيف ميمي ولادها عسل، ولادها كبروا صاروا كتير مناح. okay sorry على الانترنت. امتى بدي اتجوز؟ والله انا عبالي اتجوز اكتر منكم، اكتر ما عبالكم تجوزوني، يعني جا بالي اتجوز ان شاء الله. هيك الله يكتب لنا النصيب والخير والصحة والمستقبل الكبير يا رب. بوجودكم مانا عتلانين هم المستقبل، بس تجي بنت الحلال نتجوز وما في فعاليات. كتير اشتقنا لك والله، أنا اللي كتير اشتقت لكم، أنا كتير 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 اشتقت لكم. كنت خزان أحزان من فترة، هلا عم روق وهيك ونظبط الأمور كرمال نرجع ننزل أغاني. أعرض علينا okay تتجوزوني، أي حركة إنه فتح خاتم وهيك. أنا بنت الحلال وأنا ابن حلال. فاتح live فجأة حسيت إني مشتاق لكم، وحسيت إنه أنا مقصر بحقكم، مع إنه والله هو أنا يعني عم بشتغل بغيابكم وبحضوركم، بس حسيت هيك إنه لازم طلع عليكم واطمن عليكم وتطمنوا علي. شو معك لنقبل فيك؟ معي السمعة الطيبة، ومو كتير سمعة طيبة كمان، نص سمعة طيبة. أنا صوتي حلو، وأنا صوتي حلو، تشرفنا. ماركو وين يا حارة، وين يا تالا، شو الأخبار؟ يا عسل يا عسولين. اوقات بتتبايخ انت بس بنحبك شوي. ميرسي قبرني ربك. ب The Voice يعني صراحة كنت عم جرب قدر الإمكان إنه أكون أنا مثل ما بفتح معكم live، مثل ما بكون على طبيعتي أكون هنيك على طبيعتي يعني والحمد لله نجح المشروع وحبيته وانبسطت، وإن شاء الله اللي جاي أكبر وأكبر وأحلى يا رب. هيك الله يكتب لنا النجاح فيه يا رب. أنا واثق فيه، جاهز أعمال حلوة كتير. والباقي عليكم، مو مالي أكل همكم، ما بينخاف عليكم انتو. طمنا عنك عسل. حدا باعه بحربة بس برشها شوي. انت cute، merci. وانت cute. شو رأيك بالتسريب اللي عم يصير؟ ينبسطوا، تعودت. الغدارين كتار بهالحياة، شو بدنا نعمل؟ الغدارين بهالحياة كتار يا توبروني، وبدنا نتعود. بس ما بيأثر يعني، لأنه يعني حقيقة الأعمال ما بتشبه اللي تسرب، هي أجمل من هيك بكتير صراحة. اللي محضر لكم إياه شوي مختلف عن اللي وصلكم. عازمك على كوسة بلبن، موافق؟ والله بشيل كوسة بلبن، بشيل. مش حال النت هيك. تعالوا نشغل جورج وسوف. أبو وديع، أبو وديع. إيه شو تذكرت أيام تركيا، ميت نسوي الجمعة، مش الحال؟ عم تحكينا من الداحة؟ لا والله، شفت الغسالة هيك واقفة شوي ما عم تعمل شي، فتحت live منها. حكيت معي من غير ما تحكي معي، يا عيون عند الناس ما خلت وعي. لك حبيبي يا مجند، برني قلبك، عم يشلوا عليك والله. تعود عليهم، متعود عليهم، صارلهم 4 سنين لاحقيني، ما طلع من انفهم شي. كل ماله الله عم بيزيدني حب الناس ونجاح. الحمد لله رب العالمين. يحكوا اللي بدهم اياه ويشلوا على اللي بدهم اياه. إنه قلبي حجر يا مملعب بشر. غني أغاني بصوتك فوق صوت أبو وديع ما بيتغنى. في ناس تسمعهم وما بتقلدهم، في ناس خلقوا بهالحياة بس لنسمعهم، ما بيتقلدوا ولا بيتكرروا، مثل سلطان الطرب أبو وديع، طول عمره يا رب. عمان ناطرتك والله بدها، والله عنا حفلة بعمان إن شاء الله، هيك إذا الله كملها معنا حتكون كتير حلوة. قول صاير بتحبنا ونحن مكسرين الدنيا. بعترف، بعترف انكم كسرتوا الدنيا وفزتوا مثل العادة. بكلام يا حبيبي يا مجند ان شاء الله. ليش شعرك منكوش؟ ما كل عمري منكوش، ما تعودتوا عليه بعدكم. انا هذا الفنان اللي بيظبط شعراته بيظبط اموره انه يلا هو طالع يشوف العالم، ما كتير بحب. انا على طبيعتي هيك، مثل ما قاعد بالبيت افتح معكم. واذا حدا باعه بحر بيعطيني يعني، اتكرم علينا. عشق قلبه ابتلى. حمادات مصر اللي مكسرين الدنيا صراحة، جمهور مصر فوق المتوقع. قبرني ربكم شو بحبكم. وإن شاء الله هيك بالصيفية عنا حفلة بالقاهرة تكسر الدنيا يا رب. حبيت اطلع عليكم واقول لكم اني بحبكم كثير، احسن ما اكتب لكم اياها على ال channel. لكم هون انا كثير بحبكم وكثير ممنون لوجودكم، والله يقدرني يعوضكم عن الدعم اللي بتعطوني اياه. شايف دعمكم وشايف محبتكم اللي من سنين بتعطوني اياها ومن سنين ما وقفت. الله يديم علي يا رب. وجاي كتير مفاجآت حلوة، واشياء مجهزة بترفع الراس، بترفع اسم البلد ان شاء الله، وبتشبه جيلنا وبتشبهني. انتبهوا على حالكم كتير، انتبهوا على حالكم وحبوا بعض. لك حبيبي يا عيساوي، جبرني ربك. وصلوا لي وادعوا لي دايما. المهم خلال كم يوم بينطرح ان شاء الله، اذا كل شي كان صحي وعلى القد هيك والظروف كتير مناسبة وسعيدة، بننزل اول عمل ان شاء الله لهي السنة. ان شاء الله تحبوه. عمل ببجي، يعني ما كان عمل رسمي وكان اعلان اكتر، بس الحمد لله 230 الف فيديو على تيك توك وملايين وملايين للاستماع على يوتيوب، بفضل رب العالمين ومحبتكم. وان شاء الله يعني اول الرقص حنجلة مثل ما بيقولوا، بعدنا باولتنا. يلي جاي احلى واحلى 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 ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. بحبكم كتير، انتبهوا على حالكم. باي يا حلوين.